Okay guys، صرنا بدبي وخلص خلصت سفرتنا. فاول ما وصلت لقيت في اشياء وصلتني، كتير كتير متحمسة اورجيكم، لانه حرفيا لهلا الهدايا عم توصلني وكل هديه احلى من الثانية. فاول شي وصلني هاي الهدية من عماروفيتش، جاب لي ديور. طبعا كنا ب event الامارات تحب سوريا اللي هو تبع صناع الامل، فكنت عم بحكي انا ومصطفى، مصطفى عم يسالني شو بدك هدايا وعم نختار. فانا كثير بحب ديور، يعني اكثر اي شيء من ديور بحبه، ف I think انه سمعني فجاب لي gift من ديور. فتعالوا نشوفها مع بعض. عن جد thank you so so much، الله يسعده، والله انه انسان رائع. فاول شيء جاب لي هاي ال bag هيك، وبيجي معاها، ما قدرت استحمل صراحة اصوركم فتحتها يعني مشان ما اكذب عليكم، gloss، mascara و blush. شوفوا ال shade قد ايه حلوة. By the way انا كثير بحب هاي ال shade من ديور، وانتم بتعرفوا يعني بستورياتي. هيك perfume صغير و ترى Miss ديور. تعالوا نفتحه مع بعض. الله يسعدك يا عمو، والله عذبت حالك مع انه ما حضر، بس اثبت وجوده بجدارة. Yay. ما احلاه، تا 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 تا، yummy yummy yummy. Thank you so much، الله يسعدك يا رب، وان شاء الله هيك كل عيد ميلاد وانت بتكون موجود معنا ونحتفل مع بعض، يعني حتى وانت مو موجود احتفلنا مع بعض. طيب هذا ال gloss Yay, thank you.